ألو بيروت. لا، مش رح غني لكم غنية صباح. بدي خبركن إنه ألو بيروت اللي بلش بدبي وكسر الدنيا بالخليج صار بقلب بيروت، وتحديداً بنص شارع الحمراء. سناك ومطعم للترويقة، الغدا والعشاء، مع قعدة حلوة ملونة جوا وبلكون مطل على الشارع. الصبحية عليه بتاخد العقل. وهيدي أول مرة بسمع بفول بلبن، والطعم كان كتير طيب. وفتة الورق عنب قصة كبيرة مع الطشة وصنوبر على الوجه. أما الشكشوكة فسوبر طيبة. والطقس صار بده كشك بقورما وكباية شاي سخنة. وأكيد ما نسيوا المناقيش والمعجنات، هول إلهم section خاصة فيهم. اللحمة بعجين مع لبن ولا أطيب، العجينة كتير رقيقة، وشخطورة البيض وقورما بتفتح النفس شكل وطعم. وشوفوا لي مخطة الجبنة شو حلوة بكعكة البيبروني المليانة جبنة و fresh mushroom. يعني المنيو ما بيخلص، حتى انه عندهم plat du jour و section grab and go اذا كنتم مستعجلين، واكيد في ديليفري. واللي حبيته انه ال portions كبار والاسعار كتير affordable. والتحلية كانت ماري كريم على الخفيف. ما تنسوا تتابعوني وتزوروا ألو بيروت بأقرب فرصة.